انسي بقى كده ان انت تحطي سكر بودره وسمنه كدهوت على الكنافه وتفركيهم. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا بقى النهارده كده لما اقول لكم ازاي تعملي صينيه كنافه بالقشطه زي بتاعت افخم المحلات، تطلع باللون الذهبي كدهوت وموحده زي ما انتم شايفين، وتبقى القشطه كده متماسكه وفي نفس الوقت كده قوامها كريمي وناعم. مكونات بسيطه جدا وتريكات كمان بسيطه هتظبط معاكي القوام وتظبط معاكي الدنيا. بس اهم حاجه بقى كده الفيديو ده لو عجبكم ما تنسوش تحطوا لي لايك، ولو انت لسه اول مره تشوفي قناتي يا ريت تشتركي في القناه عشان يوصلك مني كل جديد. بصوا قد ايه الكريمه من جوه متماسكه وفي نفس الوقت كريميه كده اهوت. بجد طعمها غني جدا وبسيط، يعني من حاجات بسيطه كده في البيت هتعملي احلى كريمه او احلى قشطه كده اهوت. مش كذابه ابدا، يعني مش هتقدري تقولي عليها انها كذابه. احلى صينيه كنافه تقدري تعمليها في رمضان، سواء بقى عندك ضيوف او ما عندكيش ضيوف. بجد حاجه كده اهوت، بجد اي حد هيدوقها هيسالك عملتيها ازاي. يلا بقى كده على طول نبدا. بسم الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه